رجعة بسيطة هذه للساحة، شوية نحرك جو من بعد راحة واستراحة. هجمة من عندي تحرق أم الخصمي ما تخليه يعدي ويبقى حير قدامي ما يعرف كل شي يسوي. سجل حقك يلا جيب رقمك اسمك وين بيتك يا أخ مسعد لا تظل تخربط وتهدد. لا تسوي لي رب مناطق وتعيش لي حياة الساقط، خليني ساكت ما اريد اطلع الحقائق. جيب خليني اسمع ايش غنيت انت وقروبك يا اخي احسن واحد فيكم انجاز ليس. فهمني الراب شلون يتقدم مشتاقكم كل يوم تتندم على افكار السخيفة الكيرلس. رجعة بسيطة على ساحن ادل بيها ونمحي الاشكال السخيفة ونرجعها حلوة نظيفة. غبنا عليكم يا